Okay, read again from first letter. You repeat after me, okay? ألف لام ميم. قيل للأولين والآخرين وآية منك وأرنا ألف لام ميم صاد. قيل للأولين ألف لام را. ألف لام ميم را. Next second one. كاف ها يا. عين صاد. كاف ها يا عين صاد. كاف ها يا عين صاد. طه طه بولد. طه طه طاسين ميم. طاسين